السلام عليكم، كي راكم؟ لاباس؟ بخير الحمد لله. الوصفة تاع اليوم قنبلة في البنه، البنه خيالية، تقرميشه والتعسل حتى القلب. شوفوا راه يهدر وحده القريوش، خسارة التليفون ما يعطيكش حقك. هاي حبيبتي نروحوا الوصفة وطريقه التحضير. دخلوا ما تبخلوناش بلايكاتكم. انا شي جبت كاس تاع ام وليد، كامل عندكم الكاس تاع ام وليد في الدار. ديري ربع كيلات تاع الفرينة، شوفوا مغرف الصغيرة كامل هذيك تاع القهوة، نصها تاع الخميره تاع الكاطو، واه رشه تاع الملح. كيما كتشوفي عندي الدهان راني دايرته والسمن، مخلطه الدهان والسمن. تقدري ديري غير دهان وحده صاي، تقدري ديري غير سمن وحده. انا خلطت مع بعضياتهم كيما راكي تشوفي، كاس ناقص اسبوع ودايب وبارد كيما راكي تشوفي. نزيد عليها هنا ها ما غادي لا نبسس لا والو، نص حبه تاع البيض كيما راكي تشوفي حبيبتي. وش نزيدو نديرو مغرف تاع الخل، واه هاكا هايا، ونخلط كلشي مع بعضه وندير نص ما ونص ما زهر ولا مد. هنا البنات لا شفتو راني ما بسستش هذه الطريقة، ما تخافوش تجيكم هذوك النقط هذوك البيضين تاع الفرينة وهذه surtout للمبتدئين. شوفي روعه، ما تزيديش كاع تبسي وتحصلي في القريوش تاعك. ديري هكا خير لك، لمي العجينة تاعك عادي، خليها مشدودة ماشي طرية، خاطش غادي تخليها تريح شوية واحد 5 دقائق حتى 10، تلقيها كيما نقولوا ريحت صاي. هذه هي تلقيها انطلقت. راكي معايا؟ نقول لك ما تبخليليش like، اشتركي في القناة وفعلي الجرس لو كنتي جديدة. مرحبا بكامل اللي جا واللي بارطاجا وخلى لي داك ال like الزين. شوفوا العجينة هنا خليتها طرية، غادي نحطها في ال plan travail تاعي شيات خياتي، ونعطيها دلكه خفيفة ونقطعها مرصويات ونبداو نخدمو. وبعد واحد 10 دقائق ساعة كيما يبغي خاطرك حبيبتي صاي. غادي ندير واحد الطريقة ساهله ماهله. هذه الطريقة السهلة الشيرات، غادي ندير شوية بيناتهم هنايا غير شوية تاع مايزينا، ندير وحده في وحده كيما هكا، نزيد نفتحهم هكا ومن بعد نخليهم يريحوا يعطوني داك التوراق الدخلاني. ما كاش مسهل من هذه الطريقة صحيح حبيبتي. شفتي هذاك ال feuilleté اللي تلقيه لداخل في العجينة، هذه هي الطريقة اسهل من هكا ما كاش. كملهم كيما هكا ونزيد غير شوية شوية، ما تكثريش المايزينا هكا، وطويهم طوي عادي كيما يبغي خاطرك، برية روليها كيما يبغي خاطرك هكا. ايوا صاي ديريها في ال sachet باش ما تنشفلكش. كملي كامل كيما هكا دوك الحبات اللي عندك ولا دوك قولي لي كريات اللي دايرتهم كامل. ايوا ومن بعد كينا ولي خدمي normal القريوش تاعك. هنايا كي تبدي تورقي فيه رقيه هكا رقيه، وبعدا بدي تشكلي راكي معايا. هنا البنات صاي كي رقيقته، شوفوا ندير الشريط الاول الثاني الثالث الرابع ونقطع بالخامس. تقدروا ديروا غير 4، فهمتوا؟ تقدروا ديروا 5، يبقى لكم اختياري. ها دخلي يد من وخرجي يد من، شوفي شوفي هاكا، جيبي هذيك الحاشية من ومن هاكا كضويهم وخرجيهم. ها كضوي هذوك زوج دمدي منه من هذيك الحاشية. هذا القريوش تاعنا شوفوا كيفاش يجي كبير، الله الله يجي رائع. كنزيد ندير معاك حبات وتشوفي كيفاش يخرج. شوفي القريوش تاعنا كيفاش يجي مخبل، الله الله. الحبة كي تكبريها تجيك هايلة، حاولي تكبريها. نعاود ندير معاك هاي 1 2 3 4 والخامسة غادي نقطع. شوفي تقدري قلت لك ديري غير 4 ثانية، خالفي اليدين صباع كضوي هذيك من ومن. هيا وخرجيها. كتشوفي فيها وقلبي قرصي هذيك الحاشية، الحاشية تاع الطرف منهم وقرصيها. شوفي الكريوش كيفاش تجي ورد الله الله، surtout كي طيب تجيك هايلة. هنا غادي دير غير تاع 4، 1 2 3 4 نقطع. ها شفتوا راني قطعت في 4 قطعت. ها تاني هنا خلفي هادي تقدري ديري قلت لك تاع 4 وتقدري ديري تاع 5. ها هي هكا شوفي قضي هادي منومه وجبتيها في الوسط. ها صاي راكي فهمتيني. هذه هي هنا قليته وعسلته يا اختي، مش عارفه هذاك الفيديو تاع التعسل كيفاش قليته. هذا هو القريوش تاعي، شوفوا كيفاش جا هايل. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم، وما تبخلوناش لايكاتكم، ولا كنتو جداد اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس خياتي باش يوصلكم جديد ان شاء الله. شوفوا شهيتكم في الجنة خياتي. شوفوا كيفاش جا مفخفخ، جا ما عندي ما نقول فيه. شوف كيفاش راه معسل ومقرمش. ما بقى لي نقول لكم تبقاو على خير، نتلاقاو في ساعة زينة وفيديوهات واحد اخرين. مع السلامة، بوسه كبيرة لكم.